أكرم الله هذه الأمة بأذكار الصباح والمساء، ما قالها عبد مؤمن موقن إلا صدق الله معه. ما دمت تقرأ الأذكار فأبشر بكل خير، حتى ولو أصابتك مصيبة فإن الله يخرجك من ضيقها وبلائها وكربها بمثاقيل الحسنات التي لم تخطر لك على بال. ما حافظ عبد على الأذكار إلا شرح الله صدره، والله الذي لا إله إلا هو لن تجد أحدا مكروبا ولا منكوبا ولا ضاقت عليه الدنيا بهمومه وهموم أهله وولده ولزم أذكار الصباح والمساء إلا جعل الله له من بين أطباق الدنيا فرجا ومخرجا. وإنك والله لتعجب من بعضهم أن عليه من الهموم في نفسه وماله وأهله وولده لا يفتر من قراءة سنة النبي صلى الله عليه وسلم واتباع هديه في الصباح والمساء، وإذا بك تجده أشرح الناس صدرا وأكملهم يقينا، فبخ كم له من الأجر والدرجات العلى عند الله عز وجل بهذا اليقين. هذا اليقين الذي ترفع به الدرجات وتكفر به الخطيئات ويرضى الله به عن المؤمنين والمؤمنات.